يا الله يا الله. موكب السادة العوادة، تقبل الله عزاءكم. سلام عليكم، عظم الله اجوركم سيدنا. أجوركم. تقبل الله عزاءكم منا ومنكم. بهذا المصاب، مصاب ابي الفضل العباس عليه السلام. أهلك. عظم الله اجوركم. عظم الله اجوركم واجور المؤمنين والمؤمنات، والله يرحم الاموات والحاضرين ورحم الله والديك. الله يوفقك سيدنا، جزاكم الله خير، الله يتقبل عزاءكم، ماجورين وموفقين ان شاء الله، موفقين، الله يتقبل عزاءكم. السادة العواوده ممنونين غاتي، الله يتقبل عزاءكم، الله يتقبل عزاءكم، ماجورين ماجورين وموفقين ماجورين. سيدنا سلام عليكم. سلام. تقبل الله عزاءكم. تقبل الله عزاكم. هذا الموكب المبارك، موكب السادة العواوده، الله يوفقكم، ماجورين ان شاء الله. نعزي صاحب العصر والزمان والأمة الإسلامية بالاستشهاد أبي الأحرار أبا عبد الله الحسين سلام الله عليه، ونشكركم ونشكر قناتكم وجهودكم المباركة التي هي تغطي المواكب الحسينية، ونتقدم لكم جزيل الشكر نيابة عن موكب السيد رسول العوادي السادة العوادي السيد قاطع. هنيئا. نتمنى لكم كل التوفيق. شكرا لك سيدنا، ماجورين وموفقين ان شاء الله، ماجورين. سيدنا سلام عليكم. السلام. تقبل الله عزاءكم. الله يتقبل. باحسن القبول ان شاء الله. هنيئا لكم هذا العزاء المبارك. جزاكم الله الف خير ان شاء الله. هذه المناسبة هي مناسبة استشهاد أبي الفضل العباس. استشهاد ابي الفضل العباس اليوم. نعزي الامة الاسلامية ونعزي جميع المسلمين والمؤمنين والمراجع العظام، ونعزي اصحاب المواكب والهيئات والخدمة الحسين جميعا، ونسال الله ان يديم هذه النعمة. طيب، الحقيقة هي نعمه مباركة، نسال الله ان يديمها علينا وعلى امه محمد، ونسال الله العودة لكم ولنا، ونسال الله القبول منا ومنكم ان شاء الله. هنيئا لكم مولاي، الله يتقبل عزاءكم، ماجورين موفقين ان شاء الله. هنيئا لكم هنيئا لكم، وهذه التغطية وهذا الموكب المبارك، الله يتقبل اعمالكم. سيدنا سلام عليكم، تقبل الله عزاءكم، ماجورين بهذا المصاب، مصاب ابي عبد الله الحسين. السلام عليك يا ابا عبد الله الحسين، السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا فاطمة الزهراء، السلام عليك يا صريع القربات، السلام عليك يا ابا الاحرار، السلام عليك يا ابا المؤمنين، ما بقيت وبقي ليل ونهار. الله يبارك فيك. موفقين ان شاء الله سيدنا، الله يتقبل عزاءكم، ماجورين ان شاء الله. نسال الله حسن العاقبة، نسال الله حسن العاقبة والتوفيق. طريق الحق، طريق الحرية، طريق المبادئ، طريق النجاة، طريق قسيم الجنة والنار ابن علي بن ابي طالب. شو نقول لذول اللي يحاربون الشعائر الحسينية؟ شو نقول لهم ومن هذه الساحة؟ ما في داعي ارد لهم، هذا هاي الجموع وهاي الحناجر. أحسنت. ما ارد عليهم. احنا المنتصرين ان شاء الله. ما ارد عليهم. لبيك يا حسين. لبيك يا ابا عبد الله. هنيئا لكم مولاي، هنيئا لكم، مستمرين ان شاء الله، تقبل الله عزاكم، موفقين ان شاء الله، ماجورين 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 ماجورين. سلام عليكم سيدنا، سلام عليكم. عليكم السلام. تقبل الله عزاءكم، هنيئا لكم هذا التنظيم وهذا العزاء المبارك. والله كله بركات الامام الحسين هذا. نعم. يعني كله بركات الامام الحسين والتنظيم، بركة السادة العواوده شوية الصوت ما جاي يسمع. نعم. نعم، احنا موكب سيد رسول العوادي، بدأنا يعني امكانيات بسيطة. نعم. بس الامام الحسين هو يبارك فيها. وسعها. وسعها مهما كانت الامكانيات، مهما كانت اسمه الامام الحسين بس طلع اول حبه ونوت البركة هو الامام الحسين عليه السلام. هنيئا لكم. وجهود الرميث اليوم مثل ما تشوف رميث مدينة الحسين الثانية. بلي. بارك الله في هذه الجهود، بارك الله في هاي الخدمات، الناس اللي باذله انفسها واموالها وتعبها كلها في سبيل الامام الحسين. نعم. فجهود مشكورة للاعلاميين، جهود مشكورة للحسينيين، جهود مشكورة لاصحاب المواكب، جهود مشكورة لاصحاب المحلات اللي عزلت محلاتها، فالرميثه مشكورة. وجودكم ان شاء الله، بوجودكم. وجودكم انتم الاعلاميين. الله يعطيكم العافية سيدنا، ماجورين وموفقين.